استاذ انور، احنا نتحدث عن كتب رسمية صادرة من امانه مجلس الوزراء، وزارة التربية، صادرة من دوائر اخرى، ما نحكي جزافا يعني، انا راح احكي لك بايجاز. لا، اخذ يعني وقتك. الوزراء اللي استأزروا، اخذ وقتك، استعرض كل اللي عندك. الله يسلمك. اخذ وقتك. راح نوصل منو استأزر وصار وزير بوزارة التربية اذا مشوا بملفات فساد. راح نرجع على خضير الخزاعي والهياكل الحديدية، المدارس اللي لحد الان هياكل، واحنا اكو مدارس طينيه واكو مدارس من تنك واكو مدارس خيم. هاي وين راحت الفلوس؟ ما حد حاسب خضير الخزاعي اللي قلب وزارة التربية الى انه ناس تلطم بوزارة التربية، ومن يصلي الا يخلص بالصلاة، يخلص صلاة يلا طلع الموظفين. هذول الناس اللي استلموا وزارة التربية يعني ناس موبوئين، ناس ما عندهم غيره على العراق، ما عندهم شرف، يعني ما عندهم انه مبادئ لحفظ ابنائنا وكرامتهم وتعليمهم. كان التعليم بالعراق كل الدول العالم تجي تدرس بالعراق، الان احنا ندرس بلبنان، ندرس بايران، ندرس بجيبوتي، ما اعرف شلون تغيرت هاي الصورة يعني برا 2000 2003 يعني.